خير يا بنتي يا أمينة؟ والله يا سيدي جاي لعندك وخجلان، يعني ماني عرفانة شو بدي أقول. خايفة أحكي تقوم تغضب علي يا سيدي. يا سيدي والله ما عاد حسنانة أتحمل، ما عاد أقدر أنا ضل ساكتة. مالي غيرك، مالي غيرك يخلصني. إلك الله لك بنتي. بعدي اسمه كرمه. قصدي أنا إنه الله سخر لنا إياك لتحل لنا مشاكلنا. يا سيدي أنا ما بنسى رب العالمين، أعوذ بالله ما بسترجي. بس يا سيدي الشيخ حسام والله هو على سلامته، بس.